العناصر هذه للشعره باش تعاود تسترجع الحيوية نتاعها واللمعان نتاعها. donc voilà، نشوفوا la qualité نتاع الشعرة كيفاش، la pointe كيفاش elle est fourchue وتعبت برشا وشاحت ياسر من les produits chimiques. donc voilà، donc باش نصلحوا الشعرة لازمها هذه النوعية هذه نتاع الشعره، لازمها un mélange protéines caviar باش نسكروا، نحيو الترشيق اللي في الشعر الكل ونرجعوا الشعرة l'état نتاعها اللي كانت عليه قبل. voilà، ال cliente نتاعنا الثانية شعرها plus ou moins naturel، يعني elle a toute la demi-longueur الكلها naturelle، عندها les pointes colorées، donc عملت une teinture وخلات la couleur تهبط، donc les pointes نتاعها هما اللي تعبين شويه، sinon معناتها la racine elle est naturelle. donc باش نصلحوا les pointes، نحيو les fourches نتاع les pointes، الترشيق اللي في les pointes اكاهو، ونرجعوا اللمعان نتاع الشعرة الطبيعية اللي من فوق الكل. donc ال cliente هذيا تستحق باش تعمل un soin lissage kératine. donc باش نشوفوا avant et après. donc voilà، هكا الشعر توا مغسول بال shampoing clarifying، l'étape الاولانيه. توا باش نخدموا le lissage kératine لل cliente هذيا ونشوفوا l'effet résultat après. الحريفه نتاعنا الثالثه، donc زاد هي شعرها abîmé كيما تشوفوا بال mèches، بال teinture، زاد شعرها شاحت كيما نراو فيها، elle est rêche، pointes abîmées، mais مش بال degré نتاع ال cliente الاولانية اللي شفتوا شعرها من الاول بالكل. donc هي تستحق juste un lissage soin protéines يكفي باش يرجع لها شعرها في l'état اللي كان عليه قبل ما تعمل ال teinture وال mèches، باش تسترجع اللمعان نتاع الشعرة et surtout l'hydratation نتاعها. donc تشوفوا من بعد le résultat نتاع ال soin protéines على ال cliente هذيا وعلى ال clientes الاخرين زاده اللي باش نعملوا لهم kératine et mélange protéines caviar. Voici le résultat final du mélange protéines caviar. كما تتفكروا قبيلة شفنا ال cliente نتاعنا l'état نتاع شعرها كيفاش كان، معناتها شايح و abîmé برشا Un VTR اخر فيه des soins اخرين ينجموا ينفعوكم برشا، ومرحبا بكم الناس الكل في هاي ستايل.